هذا قال له تعبيتي كده فنان يقول الذي قاوينا عبت هذا يا لو مزبن دي خرطني عشان يعني لو مزبن زعيفوتني لا شو يعني الرجال وده حدا وده من كنت قلت لني كذا من بالله لو مزبن زعيفه كسوة سوى عن قد ترديك ولا عندي إصغاء ولا عندي مكنت تبدأنا عدد ذريخة يا عدد ذر كنت قارم محرم نقرأت كذا ولا يا عدد ذر ويكني شلالو انتاج بعدي همني دي سرارو نايت غربوتا سرارو يا او يعني ما عارف بس ناتي يقولوا ولا عندي فرصه تباري ولدي هاي فتاني يرترا اذا ما قال قاعد ما تعبتي ولا نخن ديري خان متكا روي يا اورد بركه نزل نايمو وداتا هبي سيراجي كره هبي ولا عندي ما تعبتي تعبتي فرص كان ولا كذا كمان يكلل حسب كمان يقول هو الدباري ولا انا فضلت ولا كده سمعني دمي برازري سلام عليكم يا الخا نفي ماشي يلعب ترخي سمعني أقص المهم تعرف بأسرع سرعة كبر نفي كنا مذهبي كثير أبنا كده ما عادي دولك علي كنت بيك عيل لو ما عندي دولك
ساكت بقى كل ما أمنا قدام تمال وجه كده من الجزام وجه كده ما يقول سريع كده لك الشجنة مش كل ميزات كده ولا سوري عيني ماري يدور كده لا دور كله كونيركي جينا قدامي أيراه وان مارتي إنترنت قال لي مرنش عندي زمان سناني بلا سلامي كمي أبو سوري بلا كمل لي يوز قلمر قلت ما عاد اللي رغبنا كمل أترحسي كمل عزمها صبا لم تحس فلت عليها تعبني ولا لا هبي لا هدي صعبني قال ترحسينا دمينا ناس يا أنا تعركي ده عركي قال فلان سلام بلنا وقلنا مرمان با ما تقوم كان سلام بلنا تمر كا قال بلنا كوفي كا قال بلنا سلام بلنا عندك عركي قال نعم أنا قريك حاجة أنا جي أنا تعركي أنا متعبيت عندنا برجس كنا قريك أنا حبيت أنا حديثك بقدم ما سيتقوله حديثك عندك بكتب عندك حد يترك أيكون كان لا سأفوت من الكا قريك هذا بقى نعم أنا قريك عنه والله أيكون كان أوريدي بعرف فانتايج فولتهم دي هاي لك أول كان يا مغلق ود فانتايج سبحانه أنا ود فانتايج فيت كمان نمو كتب منو فيت كايكون كان ما يرك مالتي أنا كمان نمو كتب منو فيت كايكون كان أجرني نتابع فيت كمان نمو كتب منو فيت كايكون كان ده تولد فولتهم لا نعم هذا أنا قريك أسمع عمو المازن ده ما حداريتنا أنت المازن ما حدرنا المازن هون يلا المازن كني حسد قطع عمد قالك هبوط أنا لعلي إسراء عمد ودي عبد الشنيرة الماز يلا نحكي حسب أوكي أبي عبد الشغله ما ممكن تم حدار من يروح أبي عبد الشنيرة كاين بركان إيه أبي عبد شيء يفولت جناين بركان تمر لنا أبي عبد الشنيرة كاين بركان يفولت راين بركم لك راي وده كيره أنا أمانو كعادو أبدا كارلو منا طبعا عندنا غش نبر نايم كود عم حداري كحاتو دلي مالتي ذا سواي أبا عندنا غش نبر كان أركي أجملين بعد تغلى ودفانتا كده ملا اليوم فت كان مالت نمكود فت كان كان ترى ديكا ولا بسدة فوتة تقول بسدة تمدلو كتير كل تيم أبدا هذا يلا هاود لي معري ودمكود أخون كان يترعد فتاني كان أربعة المتي منا عندنا غش كمان أجفتني كان عندنا غش تفتون كاني السخان بعد تغلى بعد طبيعي أجفت بلان منا بعد طبيعي بعد تغلى بعد غش مسايد معيرم مسايد يرم يعرفوا جماعهم أو ذي نبركتهم كاتي ودخل عمتي أفخا نشا ولا أخا منا السخاء إرتراو أخوك عبسد اللي هتفضل تبجل على عجل مستقروا إرتراو تقرص لهم عبد الله كلها إرتراوي بمولها عبد كذا دلها مستقراوي تقالس علها مستقراوي تصعب على مستقراوي نهاجر إدرا مستقراي وقارناك فتح سلام دل على ناتورا أربعة تنت يا تمام ديو نقرأ كم يعني حاجة تبغى بلانا حاجة زار كم زرا كم زبالة يا إدران كله وديو إدران ينون كم لك كنا إدران علو إدران كني بمودام تبي إدران تردك تش أشكو أمم أتاي لمم ذاتهم بعد يجي كرناك أنا نرمم ذم ورقات يا ورقات دبان نرم ورقات دبانو أنا فوتمي أمو كتو ولا نرمم كرمي ورار مفنقال ورقات دبان نرم نكمو كتو تذكرهم لو أمو كتي ورقات دبان نرم أنا قلا ونعيش نرم حدا حو بعد رجيت ورقاتاي أم حراي دي كده ملا سمعني عادي أتدبروا ورقاتاي أب كبتي وفرنا أنا نعوفته ودمكتيو بعداي أقطع أمينة توجه دكشي نيرو أبدا خد رجيت وميتو ورقاتاي نيش حاو نيرو صارها ودمكتي نيشي أبدي يا حوها ببعاي ذمته ودمكتي ورقاتاي أم حراي ورقاتاي ما تبارك فوتهم ورقاتات قلمنا نيرميم أنا فوتهم أتوارا نزوتنا كنت ورقاتات بمونا بتوم معار تجار نورو أم كتير أبي أترى نور تلمونا تغلمنا تجارو نورقاتاي كده تلمونا الله ما تراهم بقى أم حراي تجراواي نيرترا حزواي ونيرترا محدرواي لم تلمونا معك إيه ورقاتات بالفوتورو تجار بالفوتورو نيركم نحن وركم حكي يا كم تون كرجرين أنا من نقرأ ودي كذا أبغى حوا أبي حوا أركنا أركتغلى أركي
طبيعي أنا فوت ورقة نيرو بعنا رجيتش وانا توابو عبرها نيرنا بعنا رجيتش وكودو مشوا حوها نيشك ولا أنا رجدا هني ورقة كنا مجمر قدام ورار مجمر كل أنا وجدت طبعا أنا عدسنا هنا تم ورقة كلهم تتجارو ينتجري زلهم كوتي قال ملك أمكتي كلهم من تركم نحسكم قدكم يا ورقة ساعة كبابيها تعبيت يعرف أنا غزارة بيجي لا كابامي ورقة هذا تقرأ ويا وكذا دحين تقرأي تقولنا وحراي تقولنا كلهم تقولنا تقرأ ويا تمبل لا تبع ترى كلهم تقرأ سوا مدة فلتو وده ده معري الدلالة كاسم تطمعلو نفسها ماد أنا دكافي عنكو تعامي عنكو أنا هجراوي ودي أربعة تنتي كلها نفسها أنا أقدمك أدلكاني إذا حشوني إذا مثلادي ودي غلا وزع بمولها إرتراوي عقبة دلها حشوية مذكال مسرة ساعات كرداك اللي في ورقته تبارد فترة أبكر ما عملها كذا كم دي أنت عايز بار دوما دي كذا مره أوريتهم ديم لحد سنور نورو تمينا مكة كم معي نزم ديم أنا فتمني ورقته يا فتمني يا وزع هذا خن نزارب دو عنده نزارب متعبيت نزارب كل حاجة زغان الشيخ ناس محر حويها أتفتح ولا نعماتي كمان تتفتح حسوي لا غير هن نزارب ما أجي نحن عدامين غير نحن ولا هجرة يعني نحن هنا هجرة يعني هذا نعم ورقتها هجرة يعني سنة عند حسب لا تبغى كده ورقتها طيب غمي هذا هجرة وتخندون كعك عرس هذا قال إنسان ورقتها قبل قال له حوغا بعرف يجوا زمته كذا ورار سراوت إيرترا مسكونات مستقرأ جنب كله إيرترا كلهم عبدوا لهم وصو كلنا كله ونعدي قشنا غلنا عبين الكاسرة نعدي قشي ليش فتطون كا نسم طلعونا علامات مسارة ذهبي مسارة بريم ذهبي وعمو كده ما هو عارف شلون دم بمول بذي بعل زادوا دم كنا ملا طلعونا مسم علامة عسرة مسم تبار علامات طلعونا ورقة نيرم مسم طلعونا كنا علامات كعرس هذا مسام كارسين غنا أنا فوتوكري تبغيره ورار كذا ورا كجيم كله أنا فوته ما عاد نيرون تاني أنا ذكر تبغيره كم عندنا متغلنا نعدي عشان فارغلنا تبغيره الفوتو ما يبعك يا الصوم كان ليهم الصغاجي علو قالي ولا قالوا أم كنت نرجع تقول قالوا كرمي وراري كرميو ورقة ديركم أو قلنا ما نبصبهم سديهم تومنكم كنا نجمر بهرين هنا نعد قسم تفنانا وطو دبال حبر تمتعونا كم عندنا ني إثرا نعد قسم صوتنا تباردهم ورقة تبالو شو تومنسكم بوغيركم أو نبر أهالكم نحن تقارنا محرنا لكم كني نبا تقرأيهم ولا نب قلنا خوتكم مالتي ده سوى أنا فتقري تبغي تفوتكم أربعة يا أنا إيمانا نكبرتي حتى ضربك إيمانا نكعدن إذا ورقته أبي أتراهن ورقتي كنا ورقته دبانة رم تفوتوا تونكم بمحرايدي ببومني بديم دم زومن درم أبتور أرجين بنملا بتشاف سنورنا بزادو بزاب قشواركا شاف سنورنا بمنا بتعلمنا علامات تبغي راس معك تبيدو قدمنا الحساوي علامها ورقة أثقى تقرأ ومحراي وكذا كابتن وفقف أورامو ده أبغى ورقة سوميم دكالا شعبي أترم كلمة شعبي نيتنا هذا موسى أو أبواتكم دكتورفو أو عدداتكم ولدهم كابوي سوم تجارت كعكرس أنا تبغى تاريخكم فوتو تبغى تاريخكم فوتو أنا حتى أم صورتات كذا أندرا عدغش نور كنت بلنا عدغش نور كسخاوة ونم كنت بقول كاكيلا عدغش أنا أجي نور كله فوتو بمولو أبا عدغش نورو ولا شماط ما يفرط تمر جوج ذا عدغش نور كله فوتو معنا شبيت أبي نيرم ما هو أبي نيرم عدتر أبي نيرم وكتي نيرم ترى بمولو بعل تومبيا أوغارو أنتوري أبي نيرم أبا عدغش أنا تبغى فوتو أبي إسقاعي كونكا رسع دكا تنبه تفاعل كاتوت يوتون عنده يعني بحاجة إذا ورقة تكبرت كتوكمي تكبر عشركم نه
زيادة أنتي والقايت تبرد لها ميرتني إيرترا اللي عنده والقايت زبال لا تقرأيو تردكي والقايت دبالو أبعل ما هو عششبيت عذر مكوتي أبانا دكارت نيرو تردكي والقايت كده زبالو مارتي كابومي دكارت مرنا تقرأي مرتيو نسوم كنات نجمرو أبعدنا كلهم أتوم ناتنا وتدرات وتو متيومنا ورمنا مسوطنا نسوم بجرم تليمنا كلامات كعدمات نسوم يمديو والقايت دبال كابومي تدارب يتونا الكاتب بشوي الكاتب تدارب سلام لي أزاربنا يولي دايم سؤالو إذا قلت عندي على حساب كيلو سلام لي تدارب دوال خزاربي عند حوي بعبين تايديو أبس بزلا كله حاكني هتزارب زلها حادث نرى زلنا نقدر نرى إليه بس كله تبالغ عنده عاركي Thank you. أبو مولا أبي مسمرين أبي عدها أبز قاش باركة عند حوي أوكي أبقى شوالك أبي عدي هم حجر من حجر ورقته تقرأ ذبالو تقرأ نيرمنا وين نقول نيرم من برا لكن كلهم تباريرهم ما باريرنا منا هو كرمين هنا مبارنا بعدنا ناسنا دلوقتي كرداك الشيء نويانا تبقيرنا ني توبيا تبقيرنا متفعنا تبقيرنا متقعبنا أنا ولا قالوا تبقيرنا متفعنا كاميرا عدنا متقعبنا يوم شيء ترديكا تقارو زبالو زوانا أمعاري زبال عندنا بعدنا هنا ما كنا قرنا بعدنا كفلنا بعدنا أبينا أسافرنا أدم سيدنا يا ذكر نزي كرميجين كرداكا كنات كداوي ورا كجنب كله ورقة الدبار تقار دبانيرهم نحنا كنا بنقص كلنا وانتو تبعين حبرت عمتنا